السلام عليكم. الآن السيد الرئيس المؤقت رفع الجلسة إلى يوم الأحد. اكتفينا بالكلمات، ونأمل أن يتحقق النصاب يوم الأحد لننتخب رئاسة جديدة، وندعو جميع إخواننا للحضور في تلك الجلسة. يهمني أن أقول للسيد سليم الجبوري، أقول له: أنت عندك طعن بالمحكمة الاتحادية، هذا يعني أنك تنتظر قرار المحكمة الاتحادية. لا تفكر باعتلاء منصة الرئاسة قبل أن تأتي بقرار من المحكمة الاتحادية يرجعك. لن تستطيع أن تعتلي منصة الرئاسة. أرجوك توقع أنه احنا 120 130 نائب سنهتف بوجهك، نقول لك برا برا. ايش راح يصير بيك؟ شنو منظرك قدام الشعب العراقي؟ يطاح حظ الكرسي اللي يخليني انذل الى هاي الدرجة. اترجاك، شافينا شرك، روح على المحكمة الاتحادية، انطوك قرار تعال، ما انطوك قرار تعال نائب وخلصنا. شكرا.